بسم الله. السلام عليكم أعزائي التلاميذ. غادي نمشيو للتصحيح ديال الامتحان الجهوي ديال ال cycle الإعدادي 2025. اختاريت لكم اليوم إن شاء الله، في القناة ديالنا راه كاينين تقريبا جميع الجهات، اختاريت لكم اليوم الجهة ديال سوس ماسة. إذا هذا ديال سوس ماسة ديال 2025. نبدأ على بركة الله. بداية، هذا الشيء الأول فقط غير مجرد هنايا الاسم، وهذا عطاوهم هنا الكتابة على الورقة، شي حاجة زوينة. دابا غادي نبداو ب l'exercice numéro 1. قال لنا: cet exercice est constitué de questions de choix multiples، اختيارات متعددة. Pour chaque question, trois réponses A ou B ou C dont une seule est correcte. واحد اللي صحيح في هادو، صافي. قال لنا répondre à toutes les questions de cet exercice par اش غدير؟ غت cocher la case correspondante à la bonne réponse. غتختار ليا la bonne réponse وغدير فيها croix. قال لنا les points ها E ها F dans un repère orthonormé. قال لنا le couple de coordonnées de milieu. شنو غادي ندير انا؟ من طبيعه الحال ما يمكنش انا كاستاذ نبقى ندير لكم باش هنايا، اذا غادي نبقى نشرح لكم القاعده ديال ال milieu. نشرح هنايا القاعده ديال ال milieu وليداتي، هو اننا كنديرو x زائد x على جوج و y زائد y على جوج. هاد x و y تيكونوا هما ديال ال milieu ديال les extrémités ديال القطعه ديالنا. انا عندي E F، donc غندير هنا E F وهنا E وهنا F ونحسبو. اذا x زائد x هي واحد زائد zéro اللي هي واحد مقسومة على جوج، و y زائد y هي جوج زائد ناقص واحد اللي هي مباشرة جوج ناقص واحد اللي هي واحد. إذا غيكون الجواب هو واحد على جوج، واحد على جوج. إلا رديتو البال هو كاين عندنا هنايا، وبالتالي هذا هو le correct. On passe. قال لنا f est une fonction linéaire telle que f de 2 égale à 6، telle que l'expression ديالها. اولا ما يمكنش ناخذ هاد الثالثه لان هذه c'est une fonction affine. اذا غتكون soit هذه soit هذه. اشنو غادي ندير؟ غادي نحسب لكم. اذا نجيو لهنا، بالنسبه لل coefficient ديال fonction linéaire كتكتب f de x على x. اش غنختار؟ ديك اللي عطاونا، f de 2 sur 2. شحال هي f de 2؟ هي 6. اذا 6 sur 2 اللي هي 3. اذا غتكون f de x كتساوي 3 x، هي هذه. OK، donc هذا هو الجواب الصحيح. ننتقل للسؤال 3. Soit m et n deux nombres entiers tels que la somme ديالهم هو 45 وال différence ديالهم هو 5. المطلوب منا هو نشوفو هنايا اش بغي نقول لكم، اما انكم ديروا la vérification ولا تجاوبوا على ال système. واخا كثير شويه انا نجاوبوا على ال système مباشره، نقدروا نديروا la vérification. غادي نقول لكم اش مطلوب منا. قال لنا دابا، زيد شويه لتحت هنا، قال لنا دابا m و n ياك deux nombres، الا جمعناهم، يعني الا درنا m زدنا ليها n، شحال خاصو يعطينا؟ خاصو يعطينا 45. وإلا درنا الفرق بيناتهم، leur différence، الا درنا m ناقص n غادي يعطينا شحال؟ Leur différence est 5، خمسة. نجربو حنا بحالة بحالة. واخا نبداو بالحالة الأولى. الحالة الأولى ديالنا 30 زائد 15. 30 زائد 15 هي 45. واش دابا كملنا؟ مازال خصنا نديرو 30 ناقص 15. الا درنا 30 ناقص 15 كتعطينا ها 15. واش هذا correct؟ Non، لان la somme ديالهم صحيح ولكن ال différence ديالهم خطا. نمشيو لهادو، 40. 40 زائد 5 هي 45. وإلا درنا 40 ناقص 5 كتعطينا 35، donc خطأ. نمشيو لهادو، 25 زائد 20، إذن هذا خطأ، راه بقى هذا هو اللي صحيح. ويمكن نجربوهم إلا بغيتو، أنا نكتبهم لكم هنا. 25 زائد 20 فهي تساوي 45، و25 ناقص 20 فهي تساوي 5. Ça marche. نمشيو دابا l'exercice numéro 2. في l'exercice numéro 2 طلبوا لينا résoudre l'équation. معنا الزهر عطاونا ال produit كيساوي zéro. اذا غديرو tout simplement، تقدروا ديرو on a. ياك؟ وتكتبوا x moins racine de 5 égale à 0 ou bien جوج x plus 4 égale à 0. هنايا x égale 0 ما كتهمناش، racine de 5 ou bien 2x égale à moins 4. إذا هذه غتعطينا x égale à racine de 5 ou bien x égale à 4 demi اللي هي 2. كتكتبوا هنايا alors les solutions، الحلول، حيت هما جوج. Les solutions sont، الحلول هما racine de 5 et 2. On passe à، صافي، هنايا résoudre. هنا معنا الزهر ما عطاناش لا رسم لا والو. اذا غنديرو on a، نجمعو اللي فيهم x هنا، 3 x، هاد moins x غتجي هنا تولي plus x، supérieur strictement à 6 plus 2. هنايا 4 x égal 6 هي 8، نقسمو على 4، عدد موجب ما يتغير لا ترتيب لا والو، x supérieur à 8 quatrièmes اللي هي x supérieur à 2. اذا تكتبو alors les solutions sont les nombres، les nombres، وتقراو من x supérieur strictement، supérieur ou strictement، supérieur strictement à quoi؟ À 2. Ok، حيد، صافي من هاد التمرين. نمشيو للتمرين الاخر، للسؤال الاخر هذا. Le système قال لك اسيدي x plus y égale 5 و 4 x plus 3 y égale 17. C'est simple، نجربو نجاوبو بالزرق هاد المرة. قال لنا dans une école primaire، مدرسة ابتدائية، le nombre de cas، c'est-à-dire le nombre d'élèves atteints de c'est-à-dire le nombre d'élèves atteints، زعما العدد ديال التلامذ اللي مرض de rougeole، هذه الحصبه هذه، déclarée par classe، c'est une واحد المرض المهم، une semaine est le suivant. اذا le nombre de cas هنايا en rougeole هما ال caractères، وهنايا le nombre de classes. اذا هنايا ربعة ديال les classes لقينا فيهم جوج، وثلاثة ديال les classes لقينا فيهم ثلاثة، وهكذا. Calculer la moyenne du nombre de cas de rougeole par classe. La moyenne، elle est très simple، كيتسمى en mathématiques la moyenne arithmétique كذلك. اذا M كديرو واحد الكسر كبير هنايا، كديرو هكا: جوج مضروبة في ربعة زائد ثلاثة مضروبة في ثلاثة زائد ربعة مضروبة في واحد زائد. معكم الزهر، انا عطاو اعداد مزيانين ولا معاهم الزهر دوك اللي دوزهم. خمسة مضروبة في جوج مقسومة على ال total. ال total هنايا الا ما عطاوش لينا كنحسبو هكا: ربعة زائد ثلاثة. وانتو غنحتاجو لهاد الشيء، غنديرو هنايا ربعة، ربعة زائد ثلاثة هي سبعة، سبعة زائد واحد هي تمنية، تمنية، تسعود، 10. إذا هنايا 10، هذا غيكون هو n، هو ال total، نحتاجو ليه من بعد، خليوه هنايا. Ok، اذا غنقسمو على 10 وغتحسبوا هاد العجب هذا اللي هنا وصافي. بدانا: ربعة في جوج تمنية، زائد ثلاثة في ثلاثة تسعود، زائد ربعة في واحد ربعة، زائد خمسة في جوج اللي هي 10، مقسومة على 10، تحسبوا ال total وصافي. Voilà، اذا هنا 8 زائد 9 هي 17، 17 4 21، و 10 31. اذا تعطينا 31 مقسومة على 10 اللي هي 3.1. ما كيهمكمش هنا الا كان فيه الفاصله، ما كيهمش، لانه كيعطينا غير قيمه مقربه وصافي. Déterminer le mode du nombre. Le mode، ديما حيت تسمعوا le mode، هو le caractère اللي عنده le plus grand effectif، le caractère de plus grand effectif. حنا غنكتبوا هذا الشيء. اذا غنجيو هنا غنكتبوا le mode est، le mode وليداتي كنكتبوا M كبيره هكا، ماشي m صغيره بحال هاد. Le mode est M يساوي، غتمشي l'effectif، ها هو، شوف لي اكبر effectif هنا هو اش؟ هو 4، داك اللي قدامو هو le mode. اذا M كتساوي جوج. غنكتبو هنا justification: le caractère de plus grand effectif، de plus grand effectif، زعما ال caractère اللي عندها le plus grand effectif. Ça marche, on passe. الله الله. L'exercice numéro 4 قال لك اسيدي soit BFGH un rectangle. هادشي translation، هادشي غنخليه لان التلاميذ بزاف ما كيفهموش، نخليه تا الاخير نرجعو ليه. نمشيو لشي exercice اللي كلشي كيخدم فيه. L'exercice numéro 5. En tout cas راه التمارين مقسمين، ياك؟ تقدر تنزل ال commentaire واختار التمرين اللي بغيتي حتى غنقسمهم لكم. Exercice 5 قال لنا OIJ est un repère orthonormé. المطلوب منا et g la fonction affine telle que g de x كتساوي جوج x زائد واحد. Calculer g de moins 1. G de moins 1 égale فيها باش نخدمو en rouge، شي روج ما يكونش قاصح بزاف بحال هذا. OK, g de moins 1 égale، تجي لهنا وغتعوض هاد x هذا، ها هو تعوضو ب moins 1، 2 fois moins 1 plus 1 égale à 2 fois moins 1 اللي هي moins 2 plus 1 égale à moins 1. Donc g à moins 1 égale à moins 1. Déterminer le nombre dans l'image. Nombre dans l'image هذا هو l'antécédent. صافي، اذا كان الاستاذ كيدير معاك l'antécédent، هذا هو l'antécédent. اش كنديرو؟ كنديرو g de x égale à 5. نسيت ما قلت لكم واحد اللعبه، هنا كاين التمارين اللي كيكون فيهم g و f، اذا ديما تردوا البال شكون ال fonction باش غتخدموا. انا قال لك par g، donc غنخدموا ب g. G de x égale à 5. هاد g de x غتكتبوا بلاصتها l'expression ديالها اللي هو 2 x plus 1 égale à 5. غتولي معادله بسيطه، نردو واحد لهنا، جوج x égale 5 moins 1، 2 x égale à 4. Finalement x égale à 4 demi، 4 demi اللي هي جوج، وبالتالي l'antécédent هو 2 ولا le nombre dans l'image est 5 et 2. اش دير؟ كاع ما عرفتي والو، كتب هاد الجمله هادي: le nombre dans l'image est 5 par g، وزيد ليها et هكا هكا، شوف، et 2 نقطه. هاد الجمله كامله كتبها من هنا، من le nombre، من هنا حتى لهنا. قال لك اسيدي مشكل ال français، ما كاين لا français لا والو، خاص غير لي راجع. نمشيو دابا ل C de G. Construire C de G, la représentation graphique de la fonction affine G dans un repère orthonormé. بالنسبه la représentation graphique، كديروا واحد le tableau بحال هكا، تحاولوا ما امكن ديروا هنايا x، هنايا y égale g de x، وهنا x y. هادشي هذا اللي كندير هنايا ماشي des maths pures، زعما الاستاذ ديالكم الا ما كيدير الجدول ماشي la fin du monde، يعني غير ها g de x غير طريقه كنديروها حنايا، ممكن تجاوب مباشره دون اعتماد على الجدول. غير الجدول انا كيعجبني بزاف لان فيه ها 2 x plus 1. كنظموا المعطيات ديالنا مزيان. هنا كتختاروا اللي بغيتو، انكم تختاروا هادشي اللي عطاونا ولا تختاروا وحدين اخرين. من الافضل انا بغيت نختار وحدين اخرين، مثلا نختار zéro. ديما zéro كيعطينا b. شنو هي جوج مضروبه في zéro؟ هي zéro. Zéro زائد واحد هي واحد، اذا صفر واحد. اذا اول نقطه، احسن نقطه في العالم هي صفر واحد. غتمشي لهنا صفر واحد وغدير croix، هاي شفتوها croix هنا. غنمشي لنقطة واحدة أخرى، مثلا ناخد واحد. إلا ما بغيتوش ناخدو ناقص واحد، هي راه ناقص واحد، حسبناها هنا ولقيناها ناقص واحد. نختارو ناقص واحد، هي ناقص واحد، عطاتنا ناقص واحد، الحساب ديالها هو الفوق هنا. Ça marche. إذا تعطينا النقطة هي ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد، هي هادي ناقص واحد ناقص واحد. En tout cas راه حتى اللي خدا شي حاجه واحده اخرى راه غتخرج ليه نفس الحاجه. غدوز حتى من شحال النقطه المدن؟ واحد ثلاثة، ها انت واحد ثلاثة، غدوز حتى من هنا. رديتو البال، هادو ils sont alignés. اللي اختار مثلا هادي وهادي راه ماشي مشكل. Ça marche. من بعد نرسمو صافي une droite qui passe par هادو كامله بثلاثه. من طبيعه الحال ما ديروش هكا وصافي، obligatoire هاد droite هذا ما يكونش واقف في شي بلاصه، يكون هكا droite. فهمتي كيفاش؟ بحال هكا. Ça marche. نديرو en rouge كبير. صافي خير، صافي. هنايا بطبيعه الحال الا ما عطاوناش، قال لنا C، قال لنا C de G، غتجي هنا هاد ال C راه هي كتكتبوها، كنتوما كتبوا C de G. علاش كيسمى وليداتي C؟ La courbe de G. علاش كيسموه C de G؟ Courbe de G. On passe. قال لنا résoudre graphiquement g de x égale à 3. G de x égale à 3, par coïncidence راه déjà درناها، ها هي. تمشيو لهنايا. ها هي g de x على 3. هاد 3 هادي اللي هنا راه هي g ديال داك العدد اللي قدام هنا اللي هو 1. ها هي. اذا شكون هو الحل graphiquement ديال هادي؟ هو 1. صافي. اذا تقدروا ديروا هكا الا بغيتو تشرحوا مزيان، قول لي اودي النقطه 1 3 appartient à C de G. Alors, G de 1 égale à 3. وانت جاوبتي على هذه. اذا la solution ديال هذيك l'équation، la solution de g de x égale à 3 est هذا. قال لك بحال قال لك ال solution، قال لك زعما شكون هو هاد x، قلبوا لي على هاد x. اذا هو لقيناه، هو 1 et 1 نقطة. ولذا تعجبني هاد الامتحان، زوين، ما صعيبش بزاف. غنمشيو دابا لهنايا l'exercice numéro 6. في l'exercice numéro 6 قال لك اسيدي dans un repère 1 orthonormé OIJ، on considère les points M و N، déterminer les coordonnées de vecteur MN. Il est très simple. القاعدة هي هذه: MN xn moins xm yn moins ym، ونديرو les calculs وصافي. إذن MN غادي تعطينا xn ناقص xm. شوف شوف، هنايا كاينه n هي الاخيره، ضروري تبدا انت هنا ب n، obligatoire. صافي، هادشي ما كيبانش مزيان. المده هاد n هادي كاينه هنا، ضروري حتى هنا ديرو n. Ça marche؟ يلا، اذا MN غيكونوا les coordonnées ديالها xn ناقص xm هي 1 ناقص 0، اذا مباشرة هي 1. yn ناقص ym هي ناقص 1 ناقص 2 اللي هي ناقص 3. شتو بطاطا. قال لك اسيدي déduire. Déduire ديما حيت تشوفوا déduire هي استنتج من السؤال السابق، هي déduire استنتج، صافي، بالعربيه. يلا دابا MN قال لك كتساوي 10. بكل بساطه المسافه MN راه كتحسب بهذه الطريقه: كنديروا la racine ديال xn moins xm au carré plus yn ناقص ym au carré. واش فات لكم شفتوا هادو في شي بلاصه؟ هادو راه هما هادو اللي مكتوبين هنا. اذا يمكن ليا بكل بساطه ندير la racine وناخذ هادو مباشره: 1 au carré، بالعاني درت ليها الاقواس، وناقص 3 au carré. شتي الا كان ناقص ما تغلطوش نتوما، ديما ما كيخرجش الناقص، صافي، لان جوج زوجي. اذا 1 au carré هي 1، زائد هنايا 3 au carré هي 9. ايوا شفتو، اذا 9 زائد 1 هي 10. هذا راه يمكن لك تاكد منه بان عندك هذا صحيح، لان هذه كتسمى déduction. علاش كيعطونا هذه دابا الوليدات؟ تستنتج زعما ما تعاودش الحساب، ما تعذبش. صافي، دابا déjà نتايا حسبتي هنايا، déjà حسبتي نتايا هاد xn، ها هي هادي déjà حسبتيها هنا، ياك؟ ها هي لقيتيها 1. علاش انا غنعاود نحسبها؟ Donc عندي هنايا xn ناقص xm، هادي نجي مباشرة نعوضها هنا ب1، صافي، وندير au carré. De même، نفس ال plan، جيتي هنايا راك كنتي déjà حسبتي هادي، ياك؟ ها هي تعطيك ناقص 3، تجي نيشان حتى هنا تعوضها بناقص 3 ودير ليها au carré. ها هي. Ça marche؟ صافي، هذا هو ال plan، تتعوض مباشرة وتتقعد. يلا راه ليا دابا قال لك montrer que y égale moins 3 x plus 2 est l'équation réduite ديال droite MN. اي droite عندنا جوج ديال الحوايج مهمين باش نلقاو l'équation ديالو. نقدروا نديرو هنا soit، ياك، MN نقطة y كتساوي a x plus b. إذا a كيتحسب بهذه الطريقة: y m ناقص y n على x m ناقص x n. إلا بغيتو أوليداتي هنايا نقدروا نسبقو n. علاش؟ حيت déjà عندنا هنا n هي اللي سابقه، يعني نخدمو بالمعطيات السابقه ديالنا. اذا ما نكونوش مكلخين، نديرو هاد ال plan زوين، نديرو y n ناقص y m على x n ناقص x m. شي بعض المرات الاسئله ما كيكونوا صعاب، غير حنا اللي كنصعبوهم. شوفوا هادي، غنرجع لكم ثاني للالوان. هادي اللي بالصفر اللي هي y n ناقص y m، ها هي هادي، ها هي. شحال لقيناها؟ هي ناقص 3. Donc يمكن ليا نجي مباشرة نكتب هنا ناقص 3. يجيو التلاميذ يقول لك صعبونا الامتحان. ها انتم خاصكم غير تركزوا. هاد x n ناقص هادي، ها هي ناقص x m، هي هادي، هي هادي، ها هي مكملة بالخضر، هي واحد، صافي. غتجي لهنا غدير ليها واحد، اذا تساوي ناقص 3. اذا ها الخطوة الاولى مشات، هاد ناقص 3 لقيناها، بقات لنا جوج. اذا حاليا المعادلة ديال m n اصبحت هي y تساوي ناقص 3 x زائد b. هذاك b باش تلقاه كتجي وكتعوض ليا هنايا احدى النقطتين y ناقص 3 x b. هاد x و y كتخدم على وحده في النقط، اما نديرو هنايا y و x ديال m ولا n. شوفوا شكون اللي زوينه، اللي زوينة ندير فيها zéro، شفتوها؟ اذا نديرو هنا m وهنا m. ركز عافاك معايا شويه. اذا هنا y m فهي تساوي جوج، هي جوج تساوي ناقص 3 ضارب zéro زائد b، صافي. غنديرها بواحد الطريقة تبان لكم بحال انا مكلخ، ولكن عندي منها واحد الهدف. ناقص 3 في zéro هي zéro زائد b، حيت المرة الجاية تقدر تكون هنا واحد. احسن حاجة هو هاد zéro تجيبوه لهنا، ولا واحد ولا خمسة ولا اللي عندكم، صافي. ما ديروش b تساوي حيت كتخطئوا، صافي. خليو b هنايا وديروا جوج ناقص صفر. بالعاني درتها هكا، راه فيا اللي يدير b زائد zéro هي b ولا يعاون. هنا لا، هنايا ماشي مشكل، ولكن المرة الجاية الا كانت هنا واحد كتخطئوا. اذا انا نعلمكم واخا ب zéro ديروا ديما هكا، صافي. واخا تكون هنا واحد، تكون 7، تكون 8، تكون 10. اذا جوج ناقص صفر هي جوج، هي b، وداك الشيء اللي بغينا. ها هي b كتساوي جوج زائد جوج. اذا في الاخير صافي غتكون عندنا المعادلة ديالنا ديال droite m n، غتكتب ليهم في الاخر m n نقطتان y تساوي a اللي هو ناقص 3 x زائد b اللي هو زائد جوج. الا كانت ناقص هنا ديرو ناقص نيشان زائد جوج. شفتو الامتحان زوين زوين واخا هكاك. يلا نمشيو لشي حاجة واحدة اخرى. تمرين 6 كمل ولا مازال؟ مازال. قال لك soit L la droite d'équation réduite a x moins 1 avec a ولا مع alpha est un nombre réel non nul. Déterminer la valeur de alpha telle que L et Mn soient perpendiculaires. Ok. باش يكونوا perpendiculaires، les droites كيكونوا perpendiculaires الا كانوا les a ديالهم، الميل ديالهم، الجداء ديالهم كيساوي ناقص واحد. C'est-à-dire غتكتبوا L est perpendiculaire عمودي على m n. بالمناسبة هذا راه شرح ياك. هنا نديرو signifie que a، الا تيدير لكم الاستاذ الاخر، الا كيدير لكم الاستاذ هنايا m، c'est pas grave، ضارب a فهي تساوي ناقص واحد. ديال من؟ ديال المستقيمين m n وديال L. Ok، اذا a ديال m n، يلا لقينا المعادلة ديالو، نرجع لكم ليها tout de suite. هي المعادلة ديالو فيها ناقص 3 x زائد جوج. اش كيعني هذا؟ a ديالو هو ناقص 3. اذا ناقص 3 مضروبة في a ديال L، a ديال L ها هو قدو قداش، سموه a، مضروبة في a تساوي ناقص واحد. باش نلقاو هذا معادلة بسيطة وصافي، نقسمو هنا على ناقص 3 ونقسمو هنا على ناقص 3. إذا في الأخير غتختزل ناقص 3 وغادي تبقى ليا a كتساوي، تمشي الناقص مع الناقص، واحد على 3. إذا هذا هو a ديال L. الله يسخر. قال لك représenter la droite D qui passant par le point P 0 moins 2 et d'équation réduite y égale à moins 3x plus b, b est un nombre réel. قال لك dans le repère orthonormé O i j. Ah oui، فهمنا فهمنا. كاين واحد ال plan زوين هنا. اولا هاد ال droite D، الا رديتو البال هنا a ديال D فهو يساوي ناقص 3. اش كيعني هذا؟ كيعني ان D elle est parallèle à m n، توازي m n. مزيان. هذه دابا هي الفكره، هذه هي الفكرة اللي غتخصنا هنا. اذا غنرسمو حنا واحد ال droite D كيدوز من P ويكون توازي m n. اذا هنا obligatoire خاصك ترسم m n. اذا خاصنا نرسمو ال droite m n هو الاول ونرسمو واحد ال droite D توازي وتيدوز من P، صافي. هذا هي الفكره. غادي نرجع les coordonnées ديال les points M و N. النقطتين M و N هما جبتهم حدانا، نرسموهم هما الاولين واخا. اذا ما فيها بس droite MN مثلا نرسموه بزرق. اذا M هي 0 2 0 2. 0 2 هي هادي، ها هي، هادي هي M. N هي 1 -1، 1 -1، ها هي. معنا الزهر، داروا لنا التربيعات، كلشي زوين. اذا نرسمو la droite qui passe par هاد les deux. ها هو droite. راه اتفقنا ما خاصوش يكون هكا، راه demi-droite، خاصو يكون هكا، يكون ما توقفوش لا عند M ولا عند N، يكون هكا. Ça marche. دابا خاصنا نرسمو واحد le point سميتها le point P. Le point P غنرسموها en rouge. قال لك اسيدي 0 -2. 0 -2 هي هادي، هاهي، هادي هي 0 -2، هادي هي le point P. دابا اش غنديرو؟ غنرسمو الموازي لهذا، ياك؟ الموازي لهذا المستقيم هذا MN وكيدوز من P، هو droite D. كاين واحد ال plan واعر غنديرو هنا. شوف، من N حتى ل P شنو درنا؟ جينا واحد التربيعه اليسار ونزلنا لتحت. هذاك ال plan هو اللي غديرو مع N مع M وغتلقاو نقطه بخيره. ها انتم شوفوا، غنمشيو ل M، غنرجعوا واحد الخطوه هنا وننزلو هنايا. الا ما عرفتيش رسم موازي وصافي، هو هذا. اذا دابا غنرسم واحد ال droite كيدوز من هادو بجوج، وبزز منو غيكون عباره عن مستقيم يوازي المستقيم MN. هانت يدوز هكا. طبيعة الحال باش ما يكونش عندي demi-droite ندير ليه هكا وسالينا. هذا هو ال droite المطلوب ديالنا، هو D. اذا هذا هو اللي سميتو دابا الوليدات D. تجي حداه وتكتب D. شفتوا الامتحان كيكونوا صعابين بزاف، غير نتوما ما كتركزوش وصافي. Ça va. اش بقى لينا؟ بقات لينا الهندسه الفضائيه، elle est très simple ان شاء الله. يلا، l'exercice numéro 7. قال لنا une entreprise fabrique des boîtes de conserve cylindrique, des boîtes sous forme de cylindre. دير بحال هكا une boîte cylindrique. Ok، زيد une boîte de conserve A un rayon de base 3 cm، hauteur 10. إذن هذه فيها 10 في la hauteur H ديالها، في la hauteur ديالها، وفيها ال rayon 3. Rayon 3 هو هاد الشوية هذا 3. إذن هنا كاينة 3، 3 سنتيمتر. الوحدات مهمين جدا في الحساب. Montrer que le volume V ديال la boîte A. إذن هذا كنهضروا على la boîte A. إذن هذه هي la boîte A. واخا، هاد ال boîte A قال لك اسيدي montrer que le volume ديالها égal à 90 P centimètre cube. Normalement le volume كيساوي مساحة القاعدة في الارتفاع. Normalement مساحة القاعدة في الارتفاع يعني surface de la base ولا B fois H. واخا، كيفاش كنحسبوا حنا la surface de la base؟ La base هذا disque، disque كيتحسب pi r au carré. اذا كنديرو pi مضروبه في r au carré، مضروبه في 3 au carré، مضروبه في الارتفاع H اللي هو 10. Ça marche. الا بغيت تحسبها pi، قال لنا ما نحسبوهاش، هي خلاها لينا في الاخر، خلوها حتى حنا. وهذه 9 في 10 مضروبه في 90، الا قلبناهم هي 90 P. اذا غتعطينا 90 P، والوحده راه هي السنتيمتر أس 3، هي ال centimètre cube. سالينا ربي. دابا هذا سؤال ساهل بسيط جدا. قال لك l'entreprise décide de fabriquer une nouvelle boîte B. بيرسمو، بيديروا لنا دابا واحد la boîte B. هاد la boîte B نخدموها بالزرق. La boîte B قال لنا en agrandissant، بيكبروا هادي la boîte A avec un coefficient 1.5، بيكبروها ب1.5. Calculer les nouvelles dimensions de la boîte, rayon pour la hauteur. Ok. إذا la rayon بطبيعة الحال، هادو ال rayon, hauteur, ce sont des longueurs، des longueurs كيضربوا غير في 1.5. إذا نديرو nouvelle R فهو كيساوي R القديم اللي هو 3 مضروب في 1.5. 3 مضروب في 1.5 هي 3 + 1.5، كالمدة 3 + 1.5 هي 4.5 سنتيمتر. بالنسبة la hauteur، la hauteur جديد نقدر نسموه hauteur B، فهو كيساوي la hauteur de A اللي هو 10 مضروبة في 1.5. 10 واحد المرة ونص هي 10 و5، هي 15 سنتيمتر. Calculer le volume V' de la boîte B. اللي بغيتو نقدروا نحسبوها بطريقتين مختلفتين. ال volume، واخا سيدي، نديرو l'agrandissement هو الاول. V كيساوي K اس 3، الحجوم كيتضربو في K اس 3 ضارب V. اذا V prime كيساوي K اس 3 ضارب V. K اس 3 هو 1.5. هاد 1.5 وليداتي، الا بغيتو نقدروا نديرو ليها 3 على 2، ولا ديرو calculatrice، ديرو 1.5 اس 3 مضروبة في V القديم اللي هو 90 P. تقدروا ديك P ما تقيسوها كاع، خلي كلشي ب P وتحسبوها. هانتوما وليداتي، انا درتو calculatrice، راني درت لكم الحساب هنايا. غتلقاو بانها كتساوي 303.75، attention P، صافي، centimètre cube. كاينه طريقه اخرى. الطريقة الاخرى هو اننا نخدمو directement. بلاتي، حيد هذا الحساب من هنا باش نوريكم. بلاتي واحد شويه. OK، دابا يمكن نحسبو بالطريقة العاديه. الطريقة العادية شنو هي استاذ؟ هو نديرو V prime. دابا غير الا بغيتو، صافي، من طبيعة الحال راه ما عندناش، ما يمكنش حنا نخدمو جوج طرق، غير وحده فيهم اللي غدير. V prime تساوي اشنو؟ نخدمو بالطريقة العاديه، ال surface de la base. انا ما قالش لي déduire، قال لي غير calculer surface de la base اللي هو P مضروبة في R au carré. R الجديد هو 4.5، 4.5 au carré، مضروبة في la hauteur اللي هو 15، تساوي. انتم غندير لكم calculatrice وغنحسبوا هذه حتى هي وغتشوفوا اش قلنا. 4.5 au carré اس 2 مضروبة P، فوتوها عليكم، مضروبة في 15، حيت P غنخلوها حتى الاخر ونكتبوها في 15، تساوي شتي 303.75. c'est la même chose، نلقاو نفس النتيجه، وبالتالي يمكن نكتبو حتى هنايا نفس النتيجة اللي كاينه، اللي هي 303.75 P centimètre cube. ايوا هكا مازال ما ساليت الامتحان، باقي لي واحد التمرين الفوق غادي نديرو هذا. دابا وصلنا للتمرين 4. التمرين 4 قال لك اسيدي: soit B F G H un rectangle de centre I. اذا هادي راه النقطة I، ها هي I هادي، de centre I. قال لك هنا T la translation qui transforme E en F. هنا نكون مضطر باش ندير لكم le vecteur de translation en rouge qui transforme E en F، هي هادي vecteur de translation. OK، on passe. قال لك اسيدي: construire le point M l'image du point I par la translation de vecteur T. بكل بساطة غادي نوريكم واحد ال plan زوين، اما انكم تخدموا بتساوي متجهتين ولا ب parallélogramme. اولا، المتجهه ديال الازاحه هي E F، اذا تكتب لي هنا E وهنا F. ملي كيقول لكم المتجهه الازاحه هي E F، E هي النقطة و F هي l'image. حتى هنا غدير النقطة وهنا l'image. اش قال لي هنا؟ قال لي M image، اذا M تكون هنا و I تكون هنا، اذا E F تساوي I M، اذا M تكون quelque sorte هنا. ما عليناش اسيدي، ما عرفتيش اشنو غادي دير؟ غادي تاخذ ليا سيدي، دابا الا ما عرفتيش غتاخذ ليا واحد الرباعي متوازي اضلاع، ها هو E F، شوف ها واحد، جوج، ثلاثة، M عاد I. هذا غيكون متوازي اضلاع E F M I. شوفها E F M I غيكون عبارة عن متوازي اضلاع. اذا الا غنرسم انا، بطبيعة الحال ما عنديش هنا الادوات، غنديرها بال plan. غناخذ هذه ونديرها هنا بحال هكا، وكتبقى هي parallèle، وديك النقطة اللي لقيت أنا هي اللي غتكون عندي النقطة، غنسميوها النقطة M. إذا هنا فين كاينة M؟ وغتردوا البال بأن هذا c'est un parallélogramme. ما فيها باس نرسم لكم ال parallélogramme، خط متقطع، ها هو هذا كله اللي بالحمر فهو parallélogramme. يلا الله يستر، نمشيو نكملو. يلا هنايا هكذا وهكذا. يلا زيد، اش قال لك هنايا؟ déterminer le point qui a pour image le point G qui a، اش هادشي؟ déterminer le point. Le point qui a pour image le point G. شكون هي اللي عندها الصورة ديالها point G par la translation T? Justifier la réponse. ويلي ويلي ولا كيسحب لي انا صعيب، داكشي علاش خليتو حتى الاخر زعما، حيت التلاميذ ما كيفهموش. هذا très simple. نديرو اولا on a EF GH est un parallélogramme، يعني متوازي أضلاع. C'est-à-dire اش كيعني هذاك؟ يعني EF، ال vecteur EF كتساوي ال vecteur HG. ايوا راه النقطة اللي عندها l'image ديالها هي G، راه باينة. اذا غنكتب لي alors ونكتبو هاد الجملة كيما كتبوها هنا: le point qui a pour image le point G، نكتبوها كيما هي هنا ونديرو est le point H. Et voilà، احنا كملنا الامتحان. يلا، تحية من الأستاذ المدن لكم، الله يوفق الجميع، إلى اللقاء.